صحيفة بلوس، أخبار بلا حدود، آراء بلا قيود. يا سعديه، خلينا الله يرضي عليك. حنا اليوم نستبشر خيرا بالتواجد ديالكم معنا اليوم. بغيناكم هاد الناس. انا راه اقسم بايه الرحمن وكنقولها امام الملأ، انا شخصيا ونقولها والله يشهد على القول ديالي، يكون عندي شي بقعة ارضية ديالي لتنوهبها لهاد الناس في سبيل الله، ما ناخذ من عندهم حتى حاجه، لوجه الله، تبقى صدقه جاريه. ولكن نتوما بغيتكم ديروا هاد الصدقة الجارية لهاد الناس هادو، والله سبحانه وتعالى هو اللي غيخلصكم. علاش؟ لانكم غادي تكونوا عتقتوا رقاب. كاينين اسر معوزه، كاينين الناس تعاني، كاين ناس ما اش غنقول لك، ملي كنبدا نتكلم عليهم والله العظيم الا كيحز في النفس ديالي وفي القلب ديالي انني نتكلم على هاد الناس بحال هكا. الناس راه من اطيب خلق الله. هاد الناس راه ماشي خايبين ولا ناس باغيين شي حاجة اللي هي خايبه. زوينين. زعما انا عاشرت هاد الناس وكبرت معاهم عن قرب، وكان الوالد مسكين الله يرحمه كينوض معاهم، وبالتالي حنا خدينا معاهم هاد المشعل ديال النضال. بغيناكم تساعدونا، ما كنطلبوش شي حاجه، بغيناكم تساعدونا في احقاق هذا المشروع ديالهم اللي حيز الوجود. وكاين عندي طلب اخر، هاد الناس هادو الا كانت هاد الجوطيه جيتوا على اساس انها باش تريب، حنا مستعدين. عطينا واحد الوقت اللي اننا الناس هما راه عندهم حويجات ديالهم، عندهم مسائل ديالهم، وكل واحد الوقت اللي هو كافي باش يحيدوا هادشي ديالهم. وشنو البديل؟ ولو غير شي حاجة فين يشتغلوا ريتما يتحقق، الا كاين شي مشروع يتحقق الارض الوجود. هذه مطالب ديال هاد الناس، انا كنبلغ لهم. الشاف، شوف شي واحد يوصل عندهم، يوصل عند موبسيل، راه تما الدراري كيبرزطوهم تما كيهدموا. فين كنا الصباح كان واحد السيد اللي كان جات حتى هو لعند لا لتحت، تحت، شنو سميت ديك البلاصه؟ الشيخ داوي. مطالب حاله من الحالات الاجتماعية الانسانية تعاونوا فيها في اطار هذا المشروع الملكي اللي هو موقع. انا نعطيك الملف، وبغينا تا هو يخرج لحيز الوجود في اطار المشاريع الملكية التنموية ديال المدينه. ما غنقولكش اكثر. انا بيني وبينك علاش ما دارش في ديك الوقيته؟ الناس اللي كانوا كانت 42 الناس اللي كانوا 142 شوف- براكه شوف- شوف- كنت الناس اللي كانوا مسؤولين على هذا. 142 هي اللي كاين عندي انا في الاحصاء. ها؟ 163. 142 اللي كان ديك الساعة هي اللي كانت حادثه المشروع. بالمشروع اللي كانوا حاطين. 142 اللي لا، كانت. هما اللي هما كانوا هما اللي كانوا. هما اللي كانوا حاصرين المشروع. علاش؟ اللي كانوا خاصهم فين يعوضوهم. اللي كان اسمها هيدية. فين كان يعني هادشي من 2005 بقى هكا مجرد حبر على ورق. ولكن المشاريع التنموية ديال صاحب الجلاله الملك محمد السادس اللي حنا من هذا المنبر نحن راه حنا رعاية ديالو ومواطنين ديالو، ما بغيناش المواطنين ديالو حتى هما يضيعوا. وانتم بصفتكم تمثلون جلاله الملك، بغيناكم انكم هاد الناس هادو، هاد الرعاية ديالو، انكم تما تحققوا لهم هذا المطلب ديالهم، وكنشكركم جزيل الشكر. ولا كانت شي حاجة من جهتنا حنا فارتحنا، راه الاشارة اننا نتعاونوا ونمدوا اليد في اليد ونتعاونوا ونساعدوا. دابا انا الوقت اللي عندي يعني من هنا للجمعه، من هنا للجمعه. حنا دايرين معنا مشروع، كان عندنا البلاصة المشروع ديالنا هنايا البريك الخريب تما كون غيتبنى. واخا. عماله. لا، انا فهمت، انا عارفه اصلا عشان حتى هي تتكلم على المهلة اللي بغات تعطينا باش نجمعوا هذا الشيء وباش نخرجوا. حيت لا، دابا حنا المدة اللي عندي ديال باش تحيد، لان كاين oui من هنا للجمعة خصها تكون محيده. واخا اختي. واخا، ان شاء الله. مرحبا مرحبا، غير بلاتي غير بلاتي. ماشي ضد سميتو، خاصنا فين مباشر معنا. واش كاين شي بديل مؤقت باش نكونوا واضحين لا، باش هاد الناس أنا غير سمعي حتى هي غير باش voilà، انا ما باش نقدرش انا نقول لك دابا لا. كاينه شي حاجه. انا هذه مطالب ديال هاد الناس كاملين. oui. انا خصني حتى انا نوصلها لي. حنا ما انا ما جيت لهنا حتى خصني نعرف اشنو. واش كاين شي بديل مؤقتا؟ شوف ريتما الا كاين هذا المشروع ديالهم يوجد، فين غيكون كذا، شنو اللي خاصو يدار، شنو اللي هادي. حتى حنا راه ما عارفين، حتى حنا الحدود الساعة راه حتى حنا ما عارفين والو، ما عارفين زعما شنو اللي غادي من هنا لغدا شنو غادي يكون. ان شاء الله. نشوف شنو كاين. صافي انا معاك على تواصل. ها هو مصورين هذا. هادو مصورينو. غنجيب الدوسي مجموع في كلشي الوثائق هذا ما كاملش. اليوم تجيبوا. لا، خص اليوم يكون عندي، اليوم يكون عندي. فين ما كنتي راه غيجيبوك. صافي، d'accord. الله يرحم باك والله يجازيك بخير والله يخليك اللي عزيز عليك. والله ديري مشاو خير. نديرو كاملين. حاجه، اي مشروع اللي فيه التنموي كله. ما غنعارضوش، راه ما غنعارضوش. انا معاك. حنا ما نعارضوش، وهاد الناس هادو راه مستعدين هما يحيدوا هاد المسائل ديالهم بكل بساطه، بكل سلاسه، دوز العملية سهله، ما يكونش فيها اكراهات، ما تكونش فيها. شوف، انا الناس راه كاين اللي بحال خوتي وكاين اللي بحال والديا، يحترموني وتنحترمهم، ونحن كذلك السلطه، حنا كنتعاونوا وكنتكاملوا، السلطة تعاوننا وحنا نعاونوها من اجل تحقيق هذه المشاريع الحيز الوجود. صافي، راه ما عندناش شي حاجة اخرى اللي غنقول. البديل سي البديل. هي قالت لك شوف، هو شوف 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 شوف. لا، دابا ماشي ضد. انا غنشوف شنو كاين. بديل، دابا حنا صغيرات، سمعتي؟ اللي طرات قاتليننا، فهمتي؟ المركب قاتلنا، نص خيرات مجيلين، والله ما عنديش. normalement المشروع الا كان في الصخيرات غيكون احسن. سمعتي؟ لا، هذيك بحال انا، فهمتي؟ باش نجيو لهنا، فهمتي؟ باش المشروع نسيروا وليداتنا. بزاف. هادشي هذا انا باقا ما عارفاش شنو كاين. هي كتقول لك هي جات غادا توصل حلول. يلا. الفز. الله يسر على الجميع. بغينا هذا المشروع يكون صدقه جارية لاي واحد دار يدو فيه. قبل ما تخرجوا، ما تنسوش تابوناو معنا وتتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا كل جديد. للمزيد زورونا على موقعنا الرسمي www.صحيفة.ma. صحيفة بلوس، أخبار بلا حدود، آراء بلا قيود.